السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهاردة هعمل معاكم الماسك الطبيعي للبشرة. انتوا عارفين ان البشرة بتتحسس في الصيف وبيظهر فيها حبوب وبيظهر فيها بقع بني وبثور. انا معايا الماسك النهاردة هيقضي على الحاجات دي كلها. انا معايا معلقتين نشا اهوت، ومعايا معلقتين عسل نحل طبيعي، ومعايا ليمونة اهي زي ما انتوا شايفين. طبعا زي ما قلت لكم الماسك ده بينظف البشره وبيقضي على التجاعيد وبيشيل البثور وبيشيل الخطوط الرفيعه من البشره. يعني بينظف البشره بيخليكي زي القمر باذن الله. اول حاجه انا حاطه معلقتين نشا، هاخد معلقتين النشا كده. انت بقى هتعملي الكميه اللي انت عايزاها، بس ما ينفعش تعمليها وتركنيها في التلاجة. ومعايا معلقتين العسل هنزل بيهم كده. طبعا انتوا عارفين فوائد العسل، البشرة بينظف ويرطب وبيشيل التجاعيد وبيفتح البشرة. ومعايا عصرة الليمونة. انت لو بتتحسسي من الليمون مش هتحطي الليمونة كلها، هتحطي يا دوب نقطتين اتنين. علشان ايه؟ لو بشرتك بتتحسس. بس هو طبعا الليمون ليه فوائد كتيرة، بيفتح برضو وبينظف البشرة وبينعم. هحط عصرة الليمونة كده وهقلب كويس كده. طبعا انا ما حطيتش معلقتين العسل كلهم، انا هحط على حسب لما النشا ياخد مني. هنزل بقية العسل اقلب كويس. لغاية لما يكون القوام كريمي. هحط بقية الليمونة. طبعا زي ما قلت لك لو بتتحسسي من الليمون، وممكن كمان تعملي اختبار تحطيه ورا ودانك لو وتجربيه. يعني لو بتتحسسي منه هتقللي في الليمون، مش بتتحسسي منه عادي هتكملي. قلب كده. طبعا الماسك ده جميل وطبيعي، يعني ما فيش فيه اي حاجه تضر بشرتك، وكمان ينفع في الصيف. وكمان انت بعد ما بتكمليه بتشطفي وشك بميه دافيه وبتحطي كريم مرطب، وان شاء الله هتشوفي النتيجه. تعمليه يوم ويوم وان شاء الله هتشوفي النتيجه جميله قوي، وهيظهر معاكي وهيفرق معاكي كده. بسم الله ما شاء الله. القوام زي ما انتوا شايفين كده كريم اهوت. ادي قوام الكريم معانا. اول حاجه انت بتغسلي ايدك وتنضفيها، او بتغسلي وشك وتنضفيه بميه دافيه الاول عشان تفتحي المسام، وبعد كده بتدهنيه كده. يا رب يكون الاضاءه واضحه اهو. بصوا، طبعا انتوا عارفين ان النشا بيشد البشره، يعني لو في تجاعيد في خطوط رفيعه النشا بيشد ويفتح بالشكل ده اهوت. ومبينزلش لان قوامه بسم الله ما شاء الله، قوام الكريمي جميل اهوت. انتي هتعمليه، ممكن تعمليه بالليل، ممكن تعمليه في اي وقت، بس طبعا ما ينفعش تعمليه وانت واقفه في المطبخ، لان انت عارفين ان الجو حار وممكن يسيح منك اهوت. انا كده حطيت الماسك. انت هتحطيه طبعا على بشرتك، يعني ما ينفعش احط على بشرتي دلوقتي.
ما اخلص معاكم ان شاء الله هعمله. بس انا هسيبه دلوقتي على ايدي من 10 دقايق لتلت ساعة. كل ما بتسيبيه اكتر بشرتك بتتشد وبتبقى ان شاء الله جميلة وحلوة. انا هسيبه ونشوفه ما اغسله مع بعض. وده يا جماعة بعد ما سبت الماسكة حوالي 10 دقايق على ايدي، انت ممكن تسيبيه اكتر. بسم الله ما شاء الله، بنعم الايد وبيرطب. انت بعد ما تخلصي معاكي كريم مرطب بتحطي حتة على بشرتك بالشكل ده. طبعا الماسك ده انا مجرباه وجميل قوي قوي. ان شاء الله انت هتجربيه وهتقولي لي رايك فيه في الكومنتات. بس الماسك ده بجد يعني روعة. بسم الله ما شاء الله، شايفين الفرق اهوت. الايد دي من ايد دي اللي انا عامله عليها الماسك. بسم الله ما شاء الله جميله قوي. يا رب النهارده الفيديو يكون فاتكم بحاجه، وان شاء الله تجربوا الماسك. ولو عجبكم ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتدوسوا لايك عشان يوصل لكم ان شاء الله كل الفيديوهات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.